السلام عليكم. اليوم نهضر لكم على لي ديمارش كومبوس فرانس، كيفاش تقرا في فرنسا وتسحب ليسونس ماستر دكتوراه اي تو. دونك لا بروميير ايتاب اللي ديرها هي تجوز التي سي اف، تيست دو كونيسونس اون فرونسي، باش تعرف النيفو تاعك. pour le TCF il y a 4 TCF. Il y a le SO, il y a le DAP, il y a le DELF et le DALF. حنا اللي يهمونا هذوك الزوج، ال SO و ال DAP. هذوك اللي يحبوا يقراو بروميير اني اون فرونس L1 لازم لهم يجوزوا لو DAP، هذا كيخدم 1,400,000. و لوطر SO يخدم مليون. هذوك بوسي بور لو دوزيام اني تخوازيام، شغل دوزيام والفوق ابار لي بروميير اني. كي تجوز التي سي اف الجي تستنى واحد ان موا كا 30 جور 25 بور لي ريزولتا، يعطيوك ان اتستاسيون. انسويت كمل لي ديمارش تاعك. لا بروميير ايتاب اللي هضرنا عليها سي لو تي سي اف. انسويت لا دوزيام ايتاب بور لي بروميير اني اللي يحبوا يقراو بروميير اني تما لازم لا تراديكسيون دي بولتان تاع الليسي، يعني لا بروميير اني ليسي دوزيام تخوازيام. صافي 9 ريليفي دو نوت بلوس لو ريليفي دو نوت تاع الباك و الدبلوم تاع الباك اون فرونسي و التي سي اف. هذا ما كان. ابخي ندير لكم اون ديتاي كومون تانسكريو ودير لكم اون فيديو كومبليت جوست شغل سي ان بتي ريزومي ديزون سا ان بتي ريزومي pour les premières années. تخير 3 فورماسيون، تخير 3 فورماسيون فرونس. après تخير 3 فورماسيون tu vas déposer votre dossier à Alger. je pense واقيلا 10,000 دينار تخلص مليون اذا ما زدتولهاش. ensuite كي دير الديبو تخلص مليون، تصبر واحد اون سومان ils vont valider votre dossier يفيريفيو كاع منو. ensuite tu donnes rendez-vous تاع entretien ديرو في Alger. هذاك سي غراتوي. كي تفوت لونتروتيان تستنى لافي فافورابل تاع يونيفرسيتي اذا قبلاتك، واذا ان شاء الله شغل كتب لك قبلاتك اليونيفرسيتي بعد تبدا لي ديمارش تاع الفيزا تو سامبلومون. هذا سي بور لي بروميير اني. بروميير اني عندهم 3 فورماسيون، بار كونت لي دوزيام اني عندهم 7. سي الميم تروك. تخيل لي 7 فورماسيون ديبوزي الدوسيي تجوز لونتروتيان تاعك وتستنى افي فافورابل ابري دير ديبو تاع الفيزا. دونك هذا شغل يعني اون بغيف. بون بور لي بابيي شغل اللي يسحقوهم سحاب L2 L3 ماستر، تسحق هذوك لي رولفي دو نوت لي رولفي تاع اليونيفرسيتي، زيد رولفي تاع الباك والدبلوم تاع الباك. هذا ما كان. انفان بغيف نزيد ندير لكم فيديو بلوس ديتايي شغل دخل السيت اوفيسيال نقول لكم كيف تفتحوا لا بواط ديروا السي في تو. هذه جوست مقدمه برك. اذا شغل زعما كاين شويه شغل انكوراجمون 1000 فيو 2000 فيو شغل تساعدونا شويه، نعاونوكم ان شاء الله حتى الاخر كاع. هيا بون جورني.